خرج اول مرة كنلبس العباية ديال العيد. اليوم اللي لبستها مازال ما خرجت كاع، يلا اليوم اللي غادي نخرج. غنمشي غير عند الكوافور نصايب حجباني، وغنمشي نجيب خاصني مطيشه ديال البيتزا ما فيا ما يصايب la sauce، عييت. ايوا صافي نمشي نسحب 5 دراهم وصافي وغادي نرجع. المهم غادي نخرج دابا، حتى رجعت الا درت شي حاجة قديت نصور راه غادي نصور، ما قدرتش. المهم نشوفوا فين غيكمل الفيديو ونقول لكم السلام عليكم. ماشي دابا، المهم حتى نشوفوا فين كملت الفيديو. الا ما بقيت صورت والو، السلام عليكم. الا رجعت صورت شي حاجة اخرى ضروري نشاركها معكم. يلا المهم البنات، بديت معكم الفيديو فين خليته معكم المرة الفايته، وجيت نكمل معكم الفيديو ونديرو روتين مسائي. تشوفوا معايا شنو درت في العشيه. المهم خرجت صايبت حجباني ودزت البيم نيشان، مشيت للبيم. ساعة ما كاين والو، ما عندهم حتى شي جديد، شي حاجة قليله اللي جايبين. الناس هانتوما شوفوا كيرونو، رونو بزاف بزاف. المهم صافي جيت هنايا كنشوف، ما كنزعمش نصور البنات، كنخاف يدور فيا شي حد ولا، واخا راه كان خاوي بيم. جابوا هاد الحكاكات هادو ديال الثومه، دوك الطويجنات، هاد المقالي بقاو عندهم من ديك المرة ودوك المولات. ايوا صافي، وجابوا هاد القريعات هادو ديال العطريه، وهادوك الفوقانيين ديال اتاي والقهوة وشي تخربيق، وهاد الطباصل هادو حتى هما زوينين، دوك القريعات ديال الخل والزيت اللي كتحط فوق الطبله. هادو كيخدموا غير لل restaurants يمكن، دوك الشبيكات اللي كيتتناو. هنايا البنات جايبين هذه اللي وريتكم، راه ديال الكيكه ولا البسطيله ولا ما عرفت، المهم كتغطى ديال الدجاج. الاثمنه راه ما وريتكمش الاثمنه. جايبين هاد القريعات هادو زوينين هادو، الا شاط لك شي عصير ولا شي حاجه. الا رجعتو لقيتهم هاد المرة غنجيبهم. جايبين هاد الكيسان هادو تا هما زوينين، 34 درهم فاصلة، قول 35 درهم وصافي. شنو مازال؟ وهاد الطباصل هادو عجبوني، ندمت لي ما جبت واحد، ب50 درهم، زوينين والله الا زوينين. هاد الطبسيل ما بغاش يتباع، فين ما مشيت كنلقى هذاك الدهبي. هادو جايبينهم ب4 دراهم الوحدة ديال الدجاج. شنو مازال البنات؟ جايبين هاد الكويسات هادو صغيورين، دوك الصابوات دايرين 70 درهم، ولكن راه médical زوينين. صافي البنات، هنايا راه رجعت للدار، غادي نوريكم شنو خديت. المهم شنو خديت البنات؟ خديت هنايا لقيت عندهم واحد الكويسات زوينين. جبت معايا الحليب وجبت معايا تشهيت القهوه، بغيت ندير الحليب والقهوه، ساعة تعطلت ما درتش باقي الحليب. تركت صحاب 5 دراهم، جبت هاد الحبيبات ديال الشوكولاط في الابيض وفيهم الكحل، كنبغيهم هكا نزين بهم شي كيكة ولا شي حاجه. وهاد الكويسات البنات لقيتهم ب 17 درهم، 340، زوينين صغيورين وزوينين عند صحاب عند بيم. عجبوني صغيورين ديال الدكه، ها نتوما شفتوهم فنين. طلعوا لي دوك الكبار بحال العنبه، طلعوا لي في راسي، قلت نبدل شي شويه. ايوا صافي، وجبت الطون، واحد البواطه ديال الطون، وجبت واحد هاد المطيشه كاع هي اللي خرجتني في الحقيقة ديال البيتزا هي والحجبان علاش خرجت. صافي هادشي اللي جبت، تنقول لكم صافي هادشي اللي عطا الله. ايوا صافي، ودزت هنايا راني خرجت هاد العجينة من الفريغو، بقات ليا من رمضان البنات ديال البيتزا، خرجتها وجيت ولقيتها طالقه. صافي غادي نسرحها بالفينو وغنديرها رقيقه. مول الدار كتعجبو كتكون رقيقه، ما تعجبوش داكشي يكون معجن. ايوا صافي غادي نسرحها مزيان مزيان وغادي نديرها في هذيك ال boîte، في هذيك الطاوه، المهم غادي نوجد العشاء وعاد باش غادي ندوز نكمل داكشي اللي كنت غندير، اللي بديت هكا بالنهار وما كملتوش. صافي كنسرح فيها، غادي نسرحها مزيان مزيان تتجيني قد الطاوه. عرفتوا ملي كتكون عندكم هكا شي عجينه ولا شي حاجة في اي حاجة عندكم في فريغو، والله الا كتنفع. ان شاء الله تقاد ليا ال four غادي نجيبو ثاني وغادي نوجد هكا عجينه ديال البيتزا، ونوجد كاع شي حاجة بحال هكا اللي كتنفعني للعشاء، نوجدها ونديرها في فريغو هكا، كتنفع والله الا كتنفع. صافي شديتها تقبتها مزيان بهاد اللعيبة هادي اللي كتقبل البيتزا وصافي. وغادي ندير ليها la sauce، غندير ليها la sauce ديالها وندير ليها الفلفله. الفلفله ما غنشحرها ما والو، غنجبدها من الفريكو نيشان وغادي نديرها فيها. شوف كي كتبان بحال دايرين فيها الخرقوم البنات، ولكن كتعجبني حيت هادي كتجي بحال فيها الحلاوة، بحال الشكل ديال الكيتشوب، كتجي فنه، كتجي زوينة. صافي وغادي نرش عليها شوية ديال الزعتر وغادي ندير عليها الفلفله. الفلفله اللي عندي في الفريكو مقطعه هكا مربعات، كنت غندير عليها الفلفله مشوية اللي شويت قبل ما نخرج. صافي وانا نقول بلاتي ندير نيت هذيك اللي في الفريكو، لاش تصلح زعما تبقى جالسة ليا غير تما التالي، اللهم نديرها. صافي غادي نديرها هكا، نديرها وندخلها حتى طيب ليا واحد نص طيبة، يطيب ليا العجينة، وغادي نخرجها ونخليها حتى يقرب مول الدار يجي، عاد ندير ليها الفرماج ولانشون وندخلها ثاني تكمل الطياب ديالها. والزيتون هنا صافي داك الطون راه داك الزيت ديالو ما كنضيعوش، راه درتو زدتو عليها. صافي غنفرق عليها ديك البواطه ديال الطون كاملة وغادي نديرها الطيب، ندخلها الطيب، نجهد ليها الفران. المهم خصها الفران يكون سخون بحال اللي كطيبي الخبز. وصافي وغادي نخليها طيب، ندخلها الفران عاد باش نرجع نكمل داكشي اللي كنت كندير. صافي خليت هاد الدجاج غسلته بسكينجبير، راكم شفتوه في الفيديو اللي فات، غسلته بالسكينجبير والملحه، وقلت غنخليه وجمعته في داك البانيو ودخلته الثلاجة. قلت حتى نخرج ملي يكون جاية في الجرده ديال العمارة كاين داك الزنبوع، ونطلع وحده، نجيب وحده معايا ولا جوج ونعصرهم ونديرهم. ايوا ملي جيت نسيت ما قطعتهاش. صافي ودرت وليت درت الحامض، كنت كنتقرم زعما على الحامض. صافي ودرت ليه، عصرت عليه الحامض نص حامضه مزيان، هذاك الحامض راه فيه الماء. صافي ورقدتو فيها، ودابا هنا راه زدت شللتو. وهنا البنات راني ديك الفلفله راه تقطرات مزيان مزيان، خصها تقطر. راه ملي صايبتها وخرجت وخليتها كتقطر تقطرات حتى نشفات، وكنقطعها هكا هكا جوليان ولا émincé، تكون هكا على الطول، وراه مهبره وزوينه. هاد الفلفله راه كتنفع في شحال من حاجة يا البنات، غير صايبوها الا بقات عندكم ما بغيتوش ديروها في فريغو، ديروها بهاد الطريقة هادي ولا قليوها ولا اللي عجبكم، ولكن من الاحسن هكا تشويوها كتكون تا صحية. صافي كنعصرها، قلت لي يبقى فيها شي ما ولا شي حاجة. هذيك الكاسرونه الصغيرة درت فيها واحد الكاس ديال الحليب مع اللويزه، ما بغيتش نشرب القهوة حيت صافي مشى الحال، الا شربت القهوة ما غاديش ننعس بالليل، واصلا والله ما كنعس واخا زعما ما نشربش القهوة، النعاس ديالي طال 4 ديال الصباح عاد كنعس دائما، كنبقى مع التليفون والله ما كنعس بكري. ايوا صافي البنات، وغادي نقطع كما قلت لكم هذيك الفلفله، وغادي نقطع دوك الدنيجلات. هنا راه كندوق حيت شوية شي وحدين حارين، ايوا هما راه هما اللي لقيت في الاخر. غادي نقطع داك الدنجال حتى هو اللي شويت، نتوما فوروه ولا سلقوه ولا اللي عجبكم، المهم هكا بالشوا كيجي زوين الا كان مشوي، حيت تيكون فيه داك المذاق ديال هذاك ديال الشوا. صافي حكيت عليه الثومه، عطيو الثومه للدنجال راه زوينة الثومه، حكيت واحد 3 ديال الضروسه نيت كبار، وتما الفلفله تاعي غادي نحك عليها الثومه. غير هاد الطريقة راه ما كتضيع ما والو، كتستعمليها شحال من حاجة. هاد الفلفله راه تحطيها غير شليضه هكا تاكليها، اللي كتعجبو الفلفله، اللي ما كتعجبوش راه ديري بها شحال من حاجة. صافي هنا درت المعدنوس ودرت شوية ديال المصير، قطعته واحد نص، واحد غير الربع ديال المصير، قطعت اللب ديالو بوحدو، قطعت هذا بوحدو القشرة، درت الخل ديال الحامض، درت تما القزبر اليابس، درت شوية ديال السودانية اللي كياكل الحار يدير الحار، درت الكمون ودرت الملحة، ما تكثروش الملحة حيت كاين المصير، ودرت الزعتر، غندير الزعتر غير في الفلفله صافي. وتما هذاك نص حامضه اللي بقات ليا من الدجاج غادي نعصر شوية شوية على الفلفله، وغادي نكثرو في داك في الدنجال ودرت زيت العود. غير عطيوه زيت العود راه ما كتضيعش البنات. انا درت زيت العود هنايا وحركت، وملي غنديرو في القرعة غادي نزيد عليها ثاني زيت العود تطلع فوقها، راه ما كتضيعش، راه كنطيبوا بها، راه كتطلق فيها غير الريحة ديال الفلفله وكتطلق فيها الثومه، كتجي فنه يا البنات. صافي وداك الدنجال حتى هو غنحركو. بغيتو تاكلوه غير هكاك ملي كيترقد وكيطلق كتطلق فيه الثومه مزيان، راه كتاكليه هكاك. بغيتي تصوطيه شي شوية ديال في المقله، تصوطيه تصوطه واحد شوية وتزيديه شوية ديال التحميره كتصوطيه اللي عجبك. انا كنخليه غير هكا البنات، كنزيد نعصر عليه الحامض وكناكلو غير هكا، كيجي بنين وزوين. هذيك الفلفله البنات كندير بها شحال من حاجة، كنديرها مع البيض ومطيشه، كنصوطيها في المقله ونزيد عليها مطيشه، وكنديرها مع الكراتان ديال البطاطا والدجاج ولا بطاطا والكفته، كنديرها مع الكفتة هكا بمطيشه، شحال من حاجة كتمشي فيها. المهم ما كتضيعش، كتجي زوينة. صافي هنايا من بعد ما صافي طابت ليا تشمعات، هذيك طابت من التحت ماشي تشمعات، تحمرات نيت من التحت la pâte. صافي زدت عليها هنايا واحد شوية ديال لانشوش ناري، شوية ديال لانشون، شوية ديال لانشون محكوك، وزدت عليها الزيتون والفرماج. الفرماج راه يلاه جبدته من الفريغو، كان باقي مثلج، غنخليه حتى يطلق عاد غادي نحكو عليها. وغادي نزيد واحد الرشيشه ديال الزعتر وواحد الخويط ديال زيت العود. صافي هنايا راه داك الدنجال حتى هو خوي. شوفوا شوفوا شفتوا الكواليس، ما بغيتش نحيد ديك اللقطة، شفتوا تكب ليا الحليب. المهم صافي هنايا راه درت هذاك في ديك القرعة ديال الدجاج، الا لقيتو شي سوبيره ديال الدجاج. يلاه جلست والله العظيم اليوم، عرفتوا اليوم ملي فقت وانا في الجرح حتى لدابا، ودابا راه ما عرفت شحال في الساعة، فات العشاء حدي داك شوية اللي خرجت. المهم دابا راه 10:05. يلا حطيت هاد الكاس ديال اللويزه، الحليب باللويزه، باش لا لقيت لا زعما جاني نعس وصافي، لان راه ما كنعسش بالليل البنات، ما كنعس حتى كيأذن الفجر. بقى داك ال système ديال رمضان شد فيا، ما ولا شاده فيه ولا ما نعرف. المهم تخربقت، كنفيق كنعس وكنعس حتى للظهر، يعني هادشي ما مزيانش، لان النعاس ديال الليل راه مهم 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 بزاف، عمره ما كيعوض النعاس ديال النهار. ايوا غادي نشرب هاد الكويس هذا، والبيتزا راني خرجتها ودرت عليها لانشون كما شفتوا، ودرت عليها الفرماج خليته يطلق شوية حتى يجي مول الدار، عاد نعاود ندخلها يذوب عليها داك الفرماج، راه طيبتها نص طيبة. ايوا صافي، ومازال ما فرشتش بيت النعاس، غادي نوض باقي نفرشو. هانتوما المانط فين طويتهم وخليتهم، المخاد ديال بيت النعاس راه هما حتى هما فين حطاهم. ايوا صافي غادي نشرب هاد الكويس هذا ونرتاح شوية، عاد نوض نفرش ونكمل معكم، نوريكم غير العشيوه ديالنا منين نحطها وصافي. المهم هذا الفيديو راه غادي نقسمو لكم على جوج، غادي ندير لكم النص فيه روتين مسائي والنص ديال الصباح والنص ديال العشية، حقاش غيجي طويل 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 بزاف، ما غاديش يتلاح ليا بعدا، ما غاديش يتشارج ليا اولا، وثانيا غيجيكم طويل لان الناس ما كيكملوش الفيديوهات. صافي حطيت شوية ديال التمر، شوية ديال الشريحة، شوية ديال الكركاع، وحطيت حليوات ناكل شي حاجة اللي قديت عليها وصافي. وغادي نوض البنات نشرب قبل ما يبرد ليا الحليب. يلا خليت لكم الراحة هاد الساعة تنطلقوا عاوتاني. صافي البنات هنا راني خرجت البيتزا ديالي من الفران وكنقطعها، غادي نقطعها مربعات، مازال ما طحتش على داك الفرماج نيت، هذا زوين والله الا زوين، غير هو حكيته في هذيك الرقيقة بزاف. المهم جات البيتزا زوينة، جات عامرة، واخا درتها رقيقه حيت مول الدار كيبغيها تكون هكا رقيقه. صافي وعصرت واحد شوية ديال العصير، ما عرفتش واش شاركته معكم ولا ما شاركتوش معكم، والله ما عرفت واش شاركته، والله ما عرفت. المهم تما عصرت العصير ديال الفريز والليمون. ايوا صافي وحطيت عشيوتنا وحطيت الحار، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. وهكا داز النهار ديالي. نتمنى الفيديو يعجبكم، like، اشتراك في القناة، وشكرا وبسلام عليكم.